السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش راك الشويخ؟ اهلا بك، مرحبا. خاطر هذيك الخمسة، عيدك مبروك. واش راك؟ خير. اسمح لي. واش حالك؟ واش حالك؟ خير. خير. لاباس. لاباس. والله غير نعم، الحمد لله. وراك المبروك تبيع فيها ان شاء الله. ها نبيع فيها ان شاء الله. ايه. لاباس بها، زينة بيضة زينة، كروسه مربوحه ان شاء الله. هايلة قاعدتين. كروسه مربوحه ان شاء الله. هايلة. واش اللي فيها هذه موتور؟ نسقسي الحوايج اللي برا ومن بعد ندخلوا الموتور. يا ودي هداني سير راكبه هداني يا حسرة بكري كانت. تعرف نوذا؟ تعرف نوذا؟ يا انا موالف بال 200 ساعات و 5 5. هذا مدير عمي سيارة. حبيبي، وهذه شنو هي دارك؟ ايش تقول هذه؟ هذه فيها ثلاث شركات هذه. هذه دامبير يا راجل. ها؟ والله دامبير. دمبير ايه، بصح فيها ثلاث شركات، تنور دمبير وتمشي فولكس فاجن وتركب بيجو. يا تدير حزينة يا تخدم العراس. تخدم العراس، تخدم العراس. والرمضان واجع. كلش مريقه كلش. شوف عندك ثلاثة زوج شنو اللي فيها؟ تنور دمبير، تمشي فولكس فاجن وتركب بيجو. شوف احبس السبع ياكلك يا راجل. اشور.